2025 واحسن برنامج ل 2026. يعطيكم الصحه، بارك الله فيكم. اليوم قال لك جماعة l'événement لازم تلبس black and white، معناتها costume كحلة وقمجه بيضاء. انا jamais درت هذه تاع outfit و style وكذا، بصح ماذا بيا اليوم نوريكم كيفاش راح نروح ان شاء الله، وعلى ربي ان شاء الله نربحوا. بصح نعاود ناكد لكم، يعطيكم الصحه، بارك الله فيكم كامل اللي voté تو علينا، وان شاء الله كنا في الخير عليكم، وان شاء الله كنا bien معاكم في رمضان، surtout على le programme تاع هذا وقتها، surtout على côté animation. اذا غلطنا سمحوا لنا، بصح احنا حبينا ندخلوا la famille algérienne بكامل الامور اللي تحبوها انتوما. من بعد راح نوري لكم كيفاش راح نضربوا ال costume. c'est normal بعد التحفيفه الواعره، تعرفوا voilà يسم خوكم يضرب تحفيفه واعره، وباش تقعد التحفيفه واحدة حتى 12 تاع الليل، c'est normal يلزم لي je t'aime extra fixant. علاش راكم تشوفوا فيها هكذا؟ parce que.